السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة أمي الياس. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحضروا مركز الليمون اللي كيكون اساسي لجميع العصائر اللي ممكن تحضرهم في شهر رمضان او لا في فصل الصيف. فهذا المركز كنحتفظوا به المجمد، كيبقى مده طويله كيف ما هو، ومن بعد كنحضروا به جميع العصائر ديالنا. فهذا كيكون اساس العصائر اللي غادي نحضروا ان شاء الله. البنات، اول حاجه غادي نمشيو للمقادير. عندي هنايا تقريبا 2 كيلو ديال الليمون اللي غسلتها مزيان. قبل ما كنغسلها كنخليها فواحد البانيو لمده ساعه عامر بالماء باش يعطيني كميه ديال العصير يكون اكثر. ومن بعد كنغسلها مزيان وكنخليها تستقطر. والان كنمر باش نحكها. هنا عندي واحد الحكاكه اللي كنحك بالحكاكه الرقيقه، كنحك غير القشره الفوقانيه، غير القشره الصفراء فقط، ما كنوصلوش حتى القشره البيضاء نهائيا. اذا وصلنا حتى القشره البيضاء فكتعطينا المروره في العصير. غادي ندور هكذا الحامضه ديالي كامله، نحكها بهذه الطريقه بحال الشكل اللي كنحكوا الحامضه فاش كنكونوا غادي نديروها في الكيكه. بالنسبه للحامض، باش تحصلوا على نتيجه اللي هي زوينه، من الاحسن يكون عندكم بحال هذا الحامض اللي كيكون كبير واحد شويه وحتى اللون ديالو اصفر ما فيهش الخضوره. هكذا كنحصلوا على واحد العصير اللي زوين، وحتى العصير كيكون فيه كميه كثيره. من بعد ما كملت حكيت كامل الكميه اللي عندي، حكيتها. الان غادي ناخذ واحد الاناء اللي يكون ديال الزاج، من الاحسن يكون ديال الزاج، ما نستعملوش شي حاجه ديال البلاستيك. غادي ندير فيها كامل القشور ديال الليمون اللي حكيتهم، غنديرهم كاملين. ومن بعد غادي نمشي باش نعصر الليمون. غادي نقطعهم ونعصرهم كما كيبان لكم في الفيديو. هاد الطريقه ممكن ديروها حتى البرتقال، ديجا راني درتها العام اللي فات تحضيرات رمضان، ففيديو كامل فيه عده تحضيرات. ان شاء الله غادي نخليه لكم في اخر الفيديو في شاشه النهايه. اللي ما شافوش او بغى يشوف الطريقه فغادي نخليه لكم في شاشه النهايه باش تدخلوا للفيديو تشوفوا الطريقه ديال تحضيرات رمضان. ومنهم العصير او المركز البرتقال، الطريقه كتبقى نفس الطريقه ديال الليمون نفسها كنديروها للبرتقال. وكاين طرق كثيره اللي كاينه ان شاء الله في هذاك الفيديو. ما بغيتش نعاود نفس الفيديو وندير التكرار. هنا درت غير الحامض بوحدو، لان كاين اخوات اللي يديروا الحامض بزاف اكثر من البرتقال. هنا غادي نحاول نعصر الحامض ديالي كامل، نعصرو من بعد نصفيه. نديرو هنا اللي كنصفيه كنديروه فوق من القشور اللي حكينا في الاول. هنا كندير واحد الصفايه باش هذاك العلف ولا داك العظومه اللي كيكونوا في الحامض ما ينزلوش، لان حتى هما كيعطيونا المروره. من بعد ما صفيتو، هذا هو الحامض اللي عصرت، يعني عطاني كميه تبارك الله. الان غادي نزيد عليه سكر سنيده. العبار بالضبط كل كيلو ديال الحامض كنضيفوا عليه نص كيلو ديال السكر، او نص كيلو ديال السكر سنيده ولا سنيده على حسب المتوفر. انا درت هاد الكميه، راني زدت واحد شويه على حسب العبار ديالي. وغادي نخلط هكذا مزيان. ومن بعد كنغطي هاد الاناء كنغطيه بالسلوفان وكنخليه حدايا فوق البوطاجي. كل مره كنبقى نحرك بشويه، كل مره كنحرك. الا كان عندكم الصيف اولا الجو سخون غتدخلوه للثلاجه. انا كان عندي الجو بارد، يعني خليته غير هكذا فوق الرخامه وخليته كل مره كنحركه. انا خليته ليله كامله. نتوما كان عندكم الوقت خليوه ليله كامله. من الاحسن، انا كنقول من الاحسن نخليه ليله كامله حتى الغدا عليه الصباح. ما كيبان لكم في الفيديو درت صفايه وغادي نصفيه باش نخلي هذاك القشور ديال الحامض في جهه، ونخرج غير المركز ديال الليمون بوحدو. هذا هو المركز ديالنا. الطريقه ديال الاحتفاظ غادي ديروه في كيس بلاستيكي اولا ديروه في كيما انا غادي ندير في هاد لي بواط جوطابل. ديروا المهم فاش ما بغيتو. غتقسموهم على حسب الكميه اللي تحتاجوا. مثلا كل كاس عنبه ديروه في كيس بلاستيكي، ومن بعد ديروهم في المجمد. كيبقى كيف ما هو، يعني فاش كتجي تجبديه كتحيدي غير بالمعلقه، يعني ما كتلقايوش جمد، ما كتلقايوش كيما نقولوا جمد. هذاك السكر، العبار ديال السكر الا درتيه بالضبط غادي يخلي المركز ديالك طري. تجبديه في اخر لحظه وتطحنيه يكون ساهل. هذا هو المركز، ممكن تطحنيه مع اي فاكهه كانت متوفره عندك. كيجي عصير زوين بزاف في شهر رمضان، وحتى في فصل الصيف كنحتاجوهم بكثره. فانا درتهم في هذا العلب ودرتهم في المجمد. هذا هو المركز ديالنا اللي حضرت معكم اليوم. بالنسبه لقشور الحامض اللي حكيناهم فما كنلوحوهمش حتى هما، كنصفيهم مزيان كنخليهم يستقطروا مزيان. ومن بعد كنديرهم في واحد لي بواط وكنخليهم في المجمد حتى هما. كنحتاجهم في اي حاجه بغينا نستعملوا فيها القشور ديال الحامض كنلقاوهم عندنا في الثلاجه. وخاصه الكيك كيجي فيهم الكيك غزال غزال. كندير واحد المعلقه في الكيك ديال الحامض، نتيجه زوينه بزاف. هما الان معسلين، يعني غير القشره كاينه، القشره الصفراء ما حكيناش القشره البيضاء. فكنستعملهم اكثريه في الكيك اولا اي وصفه كنت محتاجه فيها القشور ديال الحامض. كنخليهم بحال هكذا في البواط. بالنسبه للعصير او المركز البرتقال حتى هو كنحتفظ به في المجمد بهذه الطريقه، كيبقى لي مده طويله. الان البنات وصلنا لنهايه الفيديو، نتمنى يكون خفيف ظريف على قلبكم. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش اللايك. الاخوات الجداد اللي مازال ما مشتركينش في القناه، الا بغيتو يوصلكم مزيد من الفيديوهات ديالنا فما عليكم الا تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. بالنسبه للاخوات اللي انضموا لنا جداد، مرحبا بكم والف مرحبا. ميزوا حضوركم اكثر بالتعليقات ديالكم. خليتكم على خير، نتلاقاو في فيديو جديد. نسلم عليكم في امان الله.